السلام عليكم، مرحبا مرة أخرى في الجزء الرابع، يعني التمرين الرابع المتعلق بالمتتاليات. إذا غنكتب بعض المعطيات اللي غنحتاجهم. نعتبر المتتالية ان بحيث ان زائد واحد تساوي 25 على 10 ناقص ان، و إلي واحد يساوي صفر لكل ان من ان نجمة، ياك؟ إذا هادو هما المعطيات اللي غنحتاجو باش نجاوبو على التمارين. إذا السؤال الأول، أولا غنمشيو للسؤال الأول. تحقق أن 5 ناقص إلى ان زائد واحد يساوي 5 عامل ل 5 ناقص إلى ان على 5 زائد 5 ناقص إلى ان. يعني في الحقيقة هذا الامتحان الوطني راه عامر بالهدايا الثمينة. يعني شنو غندير غير التعويض ونوحد المقامات وشي تعديلات وغنلقى النتيجة مباشرة وانت حصلتي على نقطة، ياك؟ إذا غنبدا من 5 ناقص إلى ان زائد واحد. 5 ناقص إلى ان زائد واحد تساوي 5 ناقص هاد إلى ان زائد واحد غنعوض هاد التعبير ديالها اللي هو 25 على 10 ناقص إلى ان. اشنو غندير من بعد؟ غنوحد المقامات. المقام الموحد هو 10 ناقص إلى ان. إذا 5 عامل ل 10 ناقص إلى ان، يعني توحد المقام، ناقص 25 تساوي دائما المقام الموحد. غندير النشر. 5 في 10 كتعطيني 50. 5 في ناقص إلى ان يعني 5 إلى ان ناقص 25. غنقاد الحساب أكثر، يساوي 50 ناقص 25 يعني 25 ناقص 5 إلى ان. هادي غنفرقها، ياك؟ 10 راه كتساوي 5 زائد 5. 5 زائد 5 ناقص إلى ان راه بحال هادي، غير ديك 10 جعلتها 5 زائد 5 باش نتوصلوا لديك النتيجة اللي عطاونا. في البسط غنعمل بخمسة، ياك؟ غنعمل بخمسة. 5 عامل ل 5 ناقص إلى ان على 5 زائد بين قوسين، هادي غندير ليها الأقواس بحال ناقص إلى ان، وحنا توصلنا للنتيجة المطلوبة بكل سهولة. إذا غنمشيو للسؤال الموالي. إذا غنمسح السبورة. هاد القضية هادي اللي بينا راه غنحتاجوها في برهان بالترجع، اوكي؟ غنعقلو عليها مزيان وغنحتاجوها في برهان بالترجع. اذا عطونا في السؤال او التتمة ديال السؤال باين بالترجع، باين ان 5 ناقص إلى ان اكبر قطعا من صفر لكل ان من ان نجمة. هاد ان نجمة هادي راه عندها الدور في هاد القضية ديال الترجع. شنو غندير؟ غنبدا باساس الترجع. غندير نجمة، غندير اساس الترجع، حيت الترجع فيه ثلاثة ديال المراحل. اساس الترجع غنكتب من اجل، دائما نفس الخطوات، من اجل ان يساوي. اشنو غنحط؟ واش صفر ولا واحد؟ غنمشي مباشرة لهاد ان هادي. الا عندي ان بلا نجمة غنحط ان تساوي صفر. الا عندي ان نجمة كندير واحد، ان تساوي واحد. دونك عندي ان نجمة يعني غنعطيهم واحد، ان
تساوي واحد. ومنه خصني نشوف واش هاد إلي واحد واش صغيرة أكبر من صفر أو لا ياك. إذا غندير 5 ناقص إلي واحد عفوا، غنشوف شحال كتساوي. هادي كتعطينا 5، إلي واحد شحال عطاتنا؟ كتعطينا صفر. إذا 5 ناقص صفر راه كتساوي نيت 5. إذا هاد 5 فعلا راه أكبر من صفر، حيت خاصنا نبينو هاد القضية هادي. إذا عبارة صحيحة. إذا هذه هي طريقة الإجابة على أساس الترجع. غنمشيو لفرضية الترجع، غنسى السبورة غنمشيو لفرضية الترجع. فرضية بالنسبة لفرضية الترجع كنحط عارضتين. العارضة الأولى كنفضل داك السؤال اللي عطونا نبينوه كنفترضوه صحيح، يعني نفترض أن داكشي اللي عطونا نبينوه راه صحيح، يعني 5 ناقص إلي إن أكبر من صفر، دائما لكل إن من إن نجم ياك. ولنبين أن 5 ناقص إلي إن زائد واحد حتى هي أكبر من صفر. أوكي، خصنا ننطلقو من هادي باش نبينو هادي، ننطلقو من الافتراض باش نبينو هادي ياك. دونك اشنو كنعنيو بشي حاجة أكبر من صفر؟ يعني موجبة ياك. إذا غنبداو بالافتراض اللي افترضنا لدينا. هاد الافتراض اللي افترضنا أكبر من صفر يعني موجب. شي حاجة أكبر من صفر راه تعني موجبة. موجب، هاد التعبير هذا موجب. حنا خصنا نبينو لنا ديك القضية ديال 5 ناقص إلى إن زائد واحد حتى هي موجبة، باش نديرو هاد التعبير هذا كله أكبر من صفر. 5 ناقص إلى إن زائد واحد راه هادي درناها في الأول، بيناها في الأول، غنكتبها هنا ياك كتذكير. تساوي، هادي راه بيناها في الأول، 5 ناقص إلى إن على 5 زائد 5 ناقص إلى إن. هادشي اللي بينا ياك. دونك غنطلقو من الافتراض باش نبينو هادي، حيت هادي كتساوي لينا هاد التعبير هذا اللي خصنا نبينوه. بما أن 5 ناقص إلى إن موجبة، يعني هاد البسط هذا حتى هو راه موجب، يعني 5 موجب أكبر من صفر. علاش؟ حيت 5 موجبة وهاد التعبير راه موجب كما افترضنا. وأيضا 5 زائد ناقص إلى إن حتى هو راه موجب. علاش؟ حيت هاد التعبير 5 ناقص إلى إن موجب كما افترضنا، و5 موجبة، إذا عدد موجب زائد تعبير موجب راه كيساوي موجب. دونك النتيجة الأخيرة، هاد التعبير اللي في الفوق اللي في البسط موجب، وهاد التعبير اللي في المقام موجب، يعني الخارج ديالهم حتى هو راه موجب. هذه هي طريقة الإجابة. إذا حتى الخارج ديالهم راه موجب. إذا غنمسح سميتو حيت ما عنديش البلاصة. أوكي، إذا هاد التعبير هذا موجب، يعني فعلا راه 5 ناقص إلى إن زائد واحد موجبة، وإحنا بينا فرضية الترجع. هذه هي الطريقة باش نبينو فرضية الترجع، وغنمشيو للنتيجة. آخر مرحلة في هاد الترجع غنكتبو نتيجة. في النتيجة شنو كندير؟ كندير لكل ان
كل ان من ان نجمة لدينا فعلا راه 5 ناقص إلى ان أكبر قطعا من صفر. إذا هذه هي طريقة الإجابة على هذا السؤال هذا، وغنمشيو للسؤال الموالي. إذا غنمسح السبورة. إذا غنمشيو للثانيا ياك. ثانيا نعتبر المتتالية العددية في ان معرفة بما يلي. عطاونا في ان معرفة بما يلي، يعني تساوي 5 على 5 ناقص ان لكل ان من ان نجمة. في ان يساوي 5 على 5 ناقص ال ان. السؤال اللي عطاونا خصنا نبينو هاد القضية هادي ياك. ألف عطاونا نبينو أن في ان زائد 1 كتساوي 10 ناقص ال ان على 5 ناقص ال ان. يعني حتى هاد السؤال راه كادو. اوكي، شنو غندير؟ غنبدا من في ل ان زائد 1 هي هادي تساوي بلاصة ان درت ان زائد 1، يعني حتى هنا غندير ان زائد 1، زدت لهاد ان 1 غنزيد لهاد ان حتى هو 1، يعني غتعطيني 5 على 5 ناقص ال ان زائد 1. اوكي، تساوي 5 ناقص ال ان زائد 1 راه بينا في الاول انه يساوي 5 عامل ل 5 ناقص ال ان على 5 زائد 5 ناقص ال ان ياك. يعني غنعوض هذا التعبير هذا بداك التعبير اللي كيساوي اللي بينا في الاول، يعني كيساوي 5 عامل ل 5 ناقص ال ان على 5 زائد 5 ناقص ال ان. غير التعويض فقط، التعويض. دونك شنو غندير؟ غنقد الحساب مزيان، غنجي لهنا ونقد الحساب. تساوي 5 هنا 25 اولا نخليها بحال هكا نيت 5 إلى ان. 5 زائد 5 كتعطيني 10، دونك هنا غندير 10 ناقص إلى ان تساوي، غنضرب في المقلوب ياك، حيت عندي 5 على هاد التعبير. إلا عندي مثلا أ على بي على سي راه كتساوي أ في سي على بي، يعني كندير المقلوب لهاد الكسر اللي في المقام. نفس الشيء غنديرها أنا ياك باش تعطيني النتيجة الصحيحة. دونك هاد 5 هادي غنكتبها كما هي، 5 هادي غندير ليها المقلوب عامل لي 10 ناقص إلى ان على 5 عامل لي 5 ناقص إلى ان، يعني ضربت غير في المقلوب. شنو غندير من بعد؟ غنختزل بهاد 5 اللي هي الضرب ياك، حيت عندي 5 مضروبة في هاد التعبير. غتمشي هادي مع هادي وغتبقى لي النتيجة المطلوبة بكل سهولة، 10 ناقص إلى ان على 5 ناقص إلى ان. إذا فعلا راه في ل ان زائد 1 بيناها أنها تساوي هاد التعبير. غنمشيو للسؤال الموالي، نفس السؤال ألف. غنمسح. إذا عطونا تحقق أن في ل ان زائد 1 ناقص في ل ان تساوي 1. خصنا نبينو هاد القضية هادي ياك. غنجيو عاوتاني للورقة ديال التحرير، غندير في ل ان زائد 1 ناقص في ل ان تساوي، خصنا نبينو أن هادي كتساوي 1. في ل ان زائد 1 غنعوضها بالتعبير ديالها اللي بينا عاد،
10 ناقص إلي إن على 5 ناقص إلي إن ناقص هاد في لي إن غنعوضها بالتعبير ديالها اللي هو 5 على 5 ناقص إلي إن تساوي. دونك عندي نفس المقام غندير لهم نفس المقام 5 ناقص إلي إن اللي هو المقام الموحد يعني 10 ناقص إلي إن ناقص 5 كتعطينا 10 ناقص 5 كتعطينا 5 ناقص إلي إن على 5 ناقص إلي إن. إذا التعبير على التعبير نفسه راه كتساوي واحد. إذا فعلا راه تساوي واحد. أوكي إذا هاد القضية هادي تساوي واحد. غندير واحد الاستنتاج من عندنا ياك. هذه معروفة. إلا عندي في لي إن زائد واحد ناقص في لي إن تساوي عدد إغ يعني أن المتتالية في لي إن متتالية حسابية حيت غنحتاجوها في السؤال الموالي. غنمسح غنكتب إذا في لي إن حسابية أساسها واحد وحدها الأول هو في لي واحد. علاش قلت في لي واحد؟ حيت عندي لكل إن من إن نجمة ياك. إلا عندي لكل إن من إن غندير في لي صفر. إلا عندي لكل إن من إن نجمة كندير في لي واحد. يعني خصني نحسب هاد في لي واحد شحال كيساوي حيت غنحتاجوه دائما. في لي واحد كيساوي 5 على 5 ناقص إلي واحد اللي هي 5 على 5 ناقص صفر. علاش؟ حيت إلي واحد راه تعطات لينا في المعطيات كتساوي صفر. دونك 5 على 5 اللي هي واحد. يلا خصنا نعقلو على هاد القضية ديالك. في لي واحد يساوي واحد. غنمسح وغنمشيو للسؤال باء. غنمشيو للسؤال باء. السؤال باء بين أن في لإن يساوي إن. في لإن يساوي إن. غنمشيو للحد العام. دائما إلا عطونا بين لنا في لإن يساوي واحد التعبير بدلالة إن كنمشيو للحد العام. أشنو هو الحد العام ديال المتتالية الحسابية؟ كيتكتب على هذا الشكل ياك. في لإن يساوي الحد الأول اللي هو في لي بي زائد هاد إن ناقص بي في الأساس إغ. هذا هو التعبير ديال الحد العام. غنديرو التعويض. في لإن يساوي في اللي واحد هو الحد الأول راه حسبناها ديجا ياك ناقص إن زائد عفوا إن ناقص يعني إن ناقص واحد في الأساس. شنو هو الأساس اللي لقينا؟ هو واحد. تساوي في لي واحد راه لقينا فيه واحد زائد إن ناقص واحد. غنحيدو هاد واحد حيت أي حاجة مضروبة في واحد كتساوي نفسها. دونك واحد زائد إن ناقص واحد كتساوي إن. علاش؟ حيت كنضرب على هاد واحد وناقص واحد. إذا فعلا راه في لي إن تساوي إن. احنا بينا لنا في لي إن تساوي إن. غنمشيو للسؤال الموالي أو نفس السؤال يعني التتمة ديال السؤال. دائما السؤال باء. استنتج أن إلي إن يساوي 5 ناقص 5 على إن. خصنا نبينو هاد القضية هادي ياك. أصلا بين لنا في لي إن تساوي إن ياك. هادي غنحتاجو باش نبين لنا إلي إن يساوي واحد التعبير. كنبدا ب في لي إن اللي عندنا في التمرين يعني في لي إن تساوي
5 على 5 ناقص أو لي إن. خصني نعزل هاد أو لي إن تساوي واحد التعبير بحال المعادلات. هاد المقام غناخدو لهاد الطرف، يعني جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين. إذن في لي إن عامل لي 5 ناقص أو لي إن تساوي 5. هاد 5 هادي اوكي، غير خديت هاد المقام هذا للطرف الثاني. تكافئ، غنشر يعني 5 في لي ان، دونك في لي ان في او لي ان يعني ناقص في لي ان في او لي ان تساوي 5. تكافئ هاد 5 في لي ان غنديها للطرف الثاني، غتعطيني ناقص في لي ان في او لي ان تساوي 5 ناقص 5 في لي ان. يعني هاد في لي 5 في لي ان ديتها للطرف الثاني وتبدلت الاشاره. شنو غندير من بعد؟ يعني او لي ان غنقسم بهاد ناقص في لي ان باش تبقى لي او لي ان تساوي 5 ناقص 5 في لي ان على ناقص في لي ان تساوي، هادو غنفرق عليهم المقام، يعني 5 على ناقص في لي ان زائد 5. دونك في لي ان شحال كتساوي؟ قلنا كتساوي ان ياك. غنمسح السبوره حيت ما عنديش البلاصه. اذا غننطلق من هذه القضيه هذه اللي لقيت في الاخر. قلنا او لي ان تساوي 5 على ناقص في لي ان زائد 5. غنمسح اشنو غندير من بعد؟ هاد في لي ان غنعوضها بالتعبير ديالها ياك. اذا او لي ان تساوي 5 على ناقص ان زائد 5 تساوي، هادي غنديها للطرف الثاني ياك، غنبدل لهم البلايص، يعني 5 ناقص 5 على ان. راه بحال هاد الكتابه هادي بحال هاد الكتابه هادي. هاد ناقص راه طلعت للفوق، هي هادي غير بدلنا الترتيب البلايص، بحال 1 زائد 2 بحال 2 زائد 1. اذا حنا بينا فعلا هاد القضيه هادي، وغنحسبوا الليميت يعني جيم غنحسبوا الليميت ولا النهايه عند بلس لانفيني ديال او لي ان تساوي نيت النهايه ديال عند بلس لانفيني ديال هاد التعبير 5 ناقص 5 على ان تساوي 5، لان ليميت بلس لانفيني ديال 5 على ان تساوي 0. الى عندي لانفيني في المقام راه كتساوي 0، اذا هذه مشات كتبقى لي 5. اذا هذه هي طريقه الاجابه على هذا التمرين هذا، وموعدنا ان شاء الله في الحلقه المقبله فيما يخص التمرين الخامس المتعلق بالداله. وشكرا على التتبع ديالكم.